السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن الآن في حديقة مدرسة جامعة الهداية بمدينة جيفور وبولاية راجستان، حيث تعقد الدورة التدريبية 13 للمعهد الإسلامي العربي. وهذا المعهد يقدم في كل عام خلال عطلة شهر رمضان دورة علمية عربية لمدة شهر كامل. فيشارك في هذه الدورة نحو 300 طالب من 60 مدرسة، ويشرف عليهم 25 أستاذا. فتعالوا بنا نقترب إلى هؤلاء الطلاب لنسألهم. نعم، تعالوا إلى هؤلاء الطلاب. ما شاء الله، هؤلاء الطلاب مجتهدون وبارعون في اللغة العربية. هؤلاء الطلاب يركزون عنايتهم إلى اللغة العربية. نعم أخي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما اسمك الكريم؟ اسمي عاصم سهيل. ماذا كنت تعمل قبل مشاركة هذه الدورة؟ قبل الالتحاقي بهذه الدورة أنا كنت أتعلم في مدرسة العصرية في مديرية هوجاي بولاية آسام في مركز المعارف، هو مشهور جدا في الهند وأنحاء الهند الحمد لله. ما هو موضوع هذا اليوم؟ موضوع هذا اليوم هو مطالعة كتاب يدوي ومطالعة كتاب إلكتروني، أيهما أفضل؟ نعم، ما شاء الله، هذا بارك الله موضوع فيك. اليوم. نعم، تعالوا إلى طالب آخر أنا أسأل عنه ماذا يفعل هؤلاء الطلاب. فهناك الطلاب موجودون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما اسمك الكريم؟ محمد حارث، أنا من حارث. غازي نعم، آباد. ما شاء الله. ماذا تفعل في هذا الوقت؟ ترى أنهم قائمون في حلقات مختلفة، ومع كل حلقة مشرفهم ومدربهم من الأساتذة. نعم. هم كذلك كل يوم يخرجون من المسجد بعد أداء صلاة العصر ويشتغلون بالحوار العربي، ويوزعون في جماعات وفرق كثيرة، يتركب كل فرقة من 2، ويتكلم كل واحد منهما مع صاحبه باللغة العربية الفصحى، ويتدرب ويتمرن بالحوار العربي. وأنتم ترون ويشرفون عليهم كي لا يخرجوا عن موضوعهم ولا ينشغلوا بالأعمال الأخرى غير التكلم العربي. كذلك يجري بينهم الحوار العربي كل يوم، وسيجري هذا الطريقة إن شاء الله سيجري طوال 25 يوما إن شاء الله. ما شاء الله، بارك الله فيك وبارك الله في جهودك. آمين. السلام عليكم. تعالوا إلى طالب آخر إن شاء الله نسأل ما هي أهداف هذه المناقشة العلمية. فهناك كثير من الطلاب هم يتكلمون فيما بينهم. السلام عليكم. ما اسمك الكريم أخي؟ محمد عبد الرحمن. من أين أنت؟ أنا من بولاية بيهار في مديرية بيتية. ما هي أهداف هذه المناقشات العلمية؟ إن أقول هذا الطلاب هؤلاء الطلاب أي يأتون هناك أي للتمرن والتدريب، فهم يستحضرون كثيرا من الألفاظ والمفردات، وليسوا هم يتكلمون ولا يستخدمون هكذا. فهذه المناقشة أي تعطيهم وتمنحهم فرصة ليتكلموا وليستخدموا. علماء العرب يعترفوا هكذا. هذه المناقشة تمنح لهم فرصة أي ليطبقوا هذا القانون والقاعدة. وأيضا هناك أي الهدف الثالث أن الطلاب أي يوجد فيهم الخجل والذعر والخوف أثناء التكلم،
هذه المناقشة أي تمنح لهم فرصة ليدفعوا خجلهم وذعرهم وخوفهم وغير ذلك كثير. هو هذا أي سبب رئيسي. وعندما أي يناقشون الطلاب فيما بينهم ويردوا على مخالفيهم غير ذلك أي هو أي سبب لتنشيط الذهن. كثير من الفوائد أي. نعم ما شاء الله، بارك الله فيك وبارك الله في جهودك. نعم كما نرى أن هؤلاء الطلاب ينقسمون إلى مجموعات كبيرة يتبادلون آراءهم ويطرحون أفكارهم ويعبرون عما لديهم من معلومات وخبرات. نسأل الله أن يبارك في هذه الجهود المباركة. بارك الله فيكم. كان معكم أنصار الحق من مديرية جنبارن الغربي وولاية بهار الهند. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.